صدق كذب، وينك انت؟ شبيك انت؟ شبيك انت؟ شو تريد؟ يابا من 7 هنا، الساعة 1 الظهر. يا ادري شنو، احنا عندنا خبطه يا صاب، طالع لي من 7. وينك يا ستي؟ وين شايل العالم كلها وانت ماكو؟ ادري ازدحام والله. يا ادري وين صار؟ ما حتى كتبت الشعر والله، يعني الله اكبر. اي مو اني ما اقدر احكي وياك غير ابو التاكسي هسه عيب. سمع الشعر مالتي شلون؟ سمعين. يقول ها وينك؟ جيت والله. ولك لا، هو الشعر يقول هيك: ها وينك؟ لك وينك؟ ام الوسخ والله مشتاق لك. عيب ضحكه، مو يمك ولدتي. مو انت ضحكتني. سمعي خل اكمل، والله لو تعرفين انا جبت لك. جبت الله عليك. خل اكمل يا معود، صدقتي والله كل شيء ما جبت، دا اضحك عليك بس تعال. سخيف. شنو؟ لا هيج دا اقول كلش دمك خفيف. يلا حبيبتي فدوى العين، شو صار ساعة 1 والله. يلا هسه جيت، مو اني ما اقدر اقول لا تمد ايدك، هاي شبيك؟ من يمد ايده؟ شنو الموضوع؟ شنو؟ هاي شبيك؟ لا غير ابو التاكسي دا دليه. يلا حبيبتي يلا فدوى العين والله. يلا مو اقدر احكي مو ابو التاكسي. يلا يلا راح اوصل الباب، وصلت الباب. ما الزولة يلا. ايش قد نهاية رقمك؟ قلتي 76؟ يا دا اقول لك شنو هاي مالتك البلوز اليوم لابس رقمه 76؟ لا 1965 لابس كليته بس عاير. اي okay حبيبي okay، ما عندي اسي، اعطيني الكورك. okay bye. هي ايش قالت بالاخير؟ قالت اسيا كورة. خافت الشركات تاخذ. الو. الو. وينك؟ وصلت للباب، وصلت. وين؟ وصلت للباب، مو تيه ابو التاكسي. ايش تيه؟ رحمة الكعبة. اي والله تيه. يعني هسه تشوفه ثاني؟ لا انت وين واقف؟ وين؟ انا يم الشجرة. هواي اكو شجرات هواي، وين يا شجرة؟ انت متى تلقين واحد حلو يعني انا واقف. معقولة يعني تطلع حلو؟ اي. يعني احطك بالشط؟ اي جيت. شنو؟ جيت. يلا بسرعة صدق. وين راحت؟ روح العب بعيد، روح. اي شبيك؟ ها وين؟ تليفون عصبي؟ ها حبيبتي. ويني؟ شلونك؟ انت احمد؟ شحالك احمد؟ انا شبيك هسه اتصلت بيا توك؟ حتى ضجت من وراء ابو التاكسي والله تيه الطريق. هاي شنو هاي؟ مو قلت لك اني ارملة قبل 3 ايام توفى زوجي. ما قدرت اخذ خيط، حددت بالموس. مخدوع انا مخدوع طول العمر مخدوع. لا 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 مو هاي، من بكيت عليها حولت عيوني شوية. حسن الحول. الو. لا تخابر الاسعاف، هو خابره وقبلك على الاسعاف اللي تخربط. لا تخربط، ما عندنا سيارة وصلك المستشفى. يعني من كذا الجمال راح تخربط. تخربط راح تخربط. وكان مني يروح ما يرجع بعد، وكان مني.